بشكوتو العيد اللي ما يخطى حتى دار تونسية، الريحة تبدا فيوحة الراس الزنقة ولا تبقى ماشية جاية على الكوشة. باش نعمل quantité صغيره، خذيت بيضتين عليهم 150 sucre poudre وواحدة sucre vanillé، نخلطو مليح ونزيدو 200 مليلتر ما بين زيت زيتونه وزيت نباتي، تنجمو تعملوا juste زيت نباتي. زدت 100 غرام ما بين ال pistache والبفريوه محمرة ومرحيه، مغرفه صغيرة نتاع zeste orange، وخلطت كل شيء مع بعضه. بالنسبة للفارينه، الكل في الكل 420 غرام طلعت الفارينه، تشرب واحدة خميره نتاع جاتو. نلموا العجينة نتاعنا اللي نتحصلوا على عجينه طرية كيف من هكا. باش نبداو نخدموا البشكوتو نتاعنا بالماكينه. انا هوني شريت ماكينة manuelle، اللي تستحق لها هوني في المانيا تكتبوا لي اتو نحطها لكم في story، sinon تنجموا تخدموا بماكينه البشكوتو العاديه. نشكلوا الكعيبات نتاعنا que ce soit هكايا صويبع والا مدورين، ندخلوهم ال four يكون قبل مسخن على 160 grade، ما نفوتوش 20 دقيقة في الطياب. وهكا الكعيبات نتاعي طابوا وحضروا. ما نحكي لكمش عليك الريحة قديش ما شاء الله فيحت في الدار، اسمعوا لي هكا تكرميشه. وتوا ما بقى لي باش نقول لكم شهية طيبه.